مساء الخير البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم راني بدلت لكم شوية، ما دخلت لكمش directement في الوصفات. على بالي كامل رانا حرنا باش نطيبوا غدا عشاء، على بالي بلي كامل رانا حاصلين في الغدا والعشاء، بصح بربي ان شاء الله راني موجدت لكم وصفات راح يفيدوكم كامل. دخلت لكم بهذا الركن الاخضر هذا، شوفوا ما شاء الله كيفاه الالوان تاعها باهيه وكيفاه تمد طاقة ايجابية. راح نعطي لكم طريقه الاعتناء وكيفاه تقعد محافظة على الشكل تاعها واللون تاعها. هنا جبت هذا المقص هذا الصغير وبديت nettoyer، نحي هذوك الزوائد هذوك كامل اللي جايين من التحت، هما اللي يخليوش ال plante تاعكم تكبر. وهنايا شوفوا هذه الصغيرة هذه راني غير كيما شريتها، مازال ما كبرتش حتى هي. هنايا راني نحي في هذوك الميتين وهذوك الحاجات العفنين اللي من التحت، tellement نزيد ندير لهم الماء. ما كنتش نحي حتى تعفنت هذيك التربة تاعهم وما بغاتش تكبر. وهنا شوفوا ربي يبارك هذه ثاني، شوفوا كيفاه كبرت. باش نبدلها ثاني كي نشوف وحده كبرت بزاف راني نعاود نحي منها ونديرها في pot. راني وجدت لهم les pots تاعهم باش نحيهم. وهنا هذه ثاني مسكينه راهي في حاله طاحت لي من الطاقة، شوفوا شوفوا كيف صرات لها، كيفاه تفتت ال pot تاعها وما بغاتش خلاص تكبر. كي عاد تكسر ال pot تاعها ما بغاتش خلاص تكبر، منين ندير لها الماء يسيح كامل وقعدت هكاك صغيرة. راني ان شاء الله راني حتى هي راح نوجد لها ال pot تاعها ونعاود نبدله لها باش حتى هي تكبر. شوفوا كيما قلت لكم راني نحي هذوك الميتين هذوك الزايدين كامل نحيوهم، ونحي هذوك même هذوك اليابسين باش نخليو l'espace للنبته تاعنا تتنفس. هنا بعد ما كملت nettoyيتهم كامل راح نشربهم هكا، ندير لهم يعني ما راح نشربهم بزاف parce que راهم مشربين من قبل. كي نشوف التراب تاعي يعني بدا ينشف وبدا يشيح نشربهم، ما نشربهمش يعني بزاف باه ما يجيونيش من الداخل عفنين. شكون كيما انا تحب les plantes تخلي لي j'aime. هنايا بعد ما كملت كامل جيت هنايا شعلت الطابونه تاعي وعندي كمية تاع الجنحين راح نشوطهم، نحط هكا من الفوق. راني درت هذاك كيما راكم تشوفوا هذاك الشباك حطيته من الفوق راح نشوط عليه. واللي ما بغاتش تخمج الطابونه تاعها ولا توسخها normal دير ب chalumeau. انا صراحة راني نموت على الريحة هذه تاع التشواط، تعجبني ديما نشوط. بعد ما كملت شوتهم كما قلت لكم حطيتهم غسلتهم، درت لهم شوية تاع الملح شوية تاع الخل والماء، غسلتهم مليح وخليتهم يقطروا وحطيتهم هنايا في هذا ال récipient. كي شوفوا كيفاش شوتهم مليح. ونزيد نحط عليهم هنايا هذوك les épices. هنايا بديت ب la crème fraîche، حطيت هنايا ما درتش la crème fraîche كاملة، حطيت ربع كاس crème fraîche وكملته بفنجان تاع الحليب، يعني كلش نص كاس. نتوما بغيتو ديروا la crème fraîche وحدها ولا الحليب، بصح صدقوني البنات بالحليب راح يجيكم تعطيكم واحد الطراوه هكا يعني في كلش، يعني ما درتوش الجنحين ديروها في المهم اللحم اللي درتوه ديروه. درت عليها هذيك la crème fraîche والحليب، زدت حطيت عليها زوج مغارف كبار تاع الخل، وزدت عليها les épices اللي هما الكزبر والملح وفلفل اسود والكمون، ونزيد عليها هنايا طماطم مصبره، درت مغرف متوسطه، ودرت عليها كمية تاع الثوم. هنا اللي ما عندهاش الثوم هذه اللي جاية congelée ديروا تاع الحبات normal، على قد ما تكثروا على قد ما تجي la marinade تاعكم تجيكم بنينه. هنايا راني نماريني في هذوك الجنحين مليح، ندخل هكا كيما راكم تشوفوا بيدي حتى نحسهم يعني تشربوا مليح، نغطيهم بال papier film نحطهم يعني في الثلاجة ونخليهم حتى يتشربوا مليح. هنايا قشرت هذوك الحبيبات هذو تاع البطاطا، انا قصيتهم هكا des rondelles ودرتهم شوية رقاق، ما درتهمش خشان. بغيتو تقصوهم هكا ولا ديروهم كيما تاع les frites وشوية تخشنوا برك الحبة. هذا ما كان. حنقص هذيك الكمية كامل تاع البطاطا وراح نزيد ندير لها غير شوية تاع الملح باه ما تجينيش مسوسه من التحت، وما نكثروش بزاف parce que هذيك التتبيله اللي درنا فيها هذوك الجنحين راهي déjà يعني مالحة. راح نخلط مليح هكا ونحط عليها كمية من الزبدة، هذه زبدة اختيارية يعني تزيد لكم بنه بركة للبطاطا. راح نحط هكا des morceaux صغار، نحط اطراف عشوائية هكا. هنايا الجنحين تاعي بعد ما تشربوا في la marinade هذيك راح نحطهم فوق هذيك البطاطا. والبنات سمحوا لي لهنا la vidéo تاع اليوم ما فهمتش واش صرالو، جاني مضبب، جاني ما فهمتش، جاني معوج، جاني malgré مورفان يعني نصور بنفس طريقه التصوير اللي راني نصور بها من قبل les فيديوهات تاعي كامل، بصح الخطرة هذه ما فهمتش تليفوني واش صرالو. هنا بعد ما حطيت هذوك الجنحين هذوك كامل فوق هذيك البطاطا، قعدت لي هذيك la sauce. واش راح نزيد لها؟ حنزيد لها كمية تاع الماء، نزيد لها كمية هذيك تاع الماء ونحطها من الفوق. هكا نحط حتى نكمل هذيك la sauce كامله، نحطها فوق هذيك البطاطا وهذوك الجنحين، نغطيها ونخليها طيب على درجه متوسطه، يعني ما نغش نقوي لها ال four باه طيب لنا البطاطا هذيك. يعني حتى الجنحين هذو يعني ما فيهمش العظم هكا، يعني باه يحتاج طياب بزاف ولا. نغطيهم كما قلت لكم ونقص لهم ال four ونخليهم يطيبوا في عقلهم. بعد هنايا بعد ما طيبتهم، شوفوا البنات، هذا الفيديو تاع اليوم انا وحده ما حملته. شوفوا كيفاه جاني كلش مظلم، ما فهمتش علاه. الاضاءة كلشي راهو، يعني عندي الاضاءه، تليفوني normal، ما فهمتش علاه خرج لي هكا. يعني فاسيت وعاودت بصح خرج لي هكا، ما بغاش يتبدل. ان شاء الله الفيديو الجاي ما على باليش نزيد نعاود نريقلو. هنا بعد ما طابوا لي راني نحطو هنايا في الصحن. البطاطا هذيك طابت، يعني طابت زبده، طابت جات تذوب في الفم. والجنحين هذوك ثاني كيف كيف تحمروا لي. طيبتهم من تحت، ومن بعد كي شفتهم طابو نحيت لهم هذاك ال papier cuisson، ال papier aluminium، وخليتهم يتحمروا من الفوق. هنا من بعد ما حطيتها في الصحن زدت لها هكا رشه خفيفة تاع الدبشه من الفوق، نتوما اختيارية بغيتو ديروها ولا ها. هذا هو الفيديو تاعنا نهار اليوم، ان شاء الله ينال اعجابكم. وما تنسونيش البنات ب les j'aime و les commentaires. تهلاو في رواحكم، للملتقى ان شاء الله، سلام.